أموالنا أخذهم السوري، الإفلاس بسبب السوري. يا أخي شعب ما عنده جبران، شو؟ بيسرق جبران، ما عنده فيروز، شو؟ بيسرق فيروز، ما عنده مروان خوري، شو؟ بيسرق مروان خوري، ما عنده الجوكر أبدا، بيسرق الجوكر. على الهوارة الهوارة، أنا وحدة ختيارة، على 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 الهوارة، أنا وحدة ختيارة، كلهم خيخة، كلهم خيخة من عدا السيد، كلهم خيخة، كلهم خيخة من عدا السيد. السيد مش بطل بس، السيد كيفارا هذا العصر. رح مرق شيء. هيدا حبيبي وأنا حبيبته، ما بدي حدا يتخيل أنا نايمة مع حدا. أسماء الأسد، أبيض أم أسود؟ أبيض ووردي، وتسلم لي عينه. من إلا ما بتلبسي مايو. أنا مع بشار، حلوا عنه. الله يعين هذا النظام مع هيك الشعب. بالرغم إنه ما كنت سوريا، بالرغم إنه ما كنت سوريا، بالرغم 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 إنه ما كنت سوريا. في أشوريا ما كانت موجودة أبدا. في أشوريا ركبوها مجموعة شعوب، عملوها دولة سوريا. ما في لاجئ سوري مثل ما بيقول مارك عم بيقونن. في نازح سوري، وهذا النازح غير شرعي. يلا برا. الدولة اللبنانية صرفت 31 مليار دولار على السوريين من 2011 لل 2016. كل الناس يلي كانوا ضد الرئيس بشار الأسد يلا برا. شوي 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 شوي.